البلديه كش ما نخدموا كاش ورقه fiche familiale ولا fiche individuelle، تلقى الابتسامات العريضه خو، كاع يضحكوا لك اللي كانوا يشرفوا عليك من قبل. واش خو، ما تنساوناش، جايه ان شاء الله الحمله. اتهلاو. فاش نتهلاو فيك؟ انت ما خزرتش فيا كاع سنين وانا ساكن لهنايا. كيفاش حبيتني انا ندخل؟ ما نفوطيش اصلا. علاش نفوطي؟ مغبون، عايش في التراب ولا عايش في التراب. بنتي مريضه، كانت بصحتها ولات مريضه، ولات عندها حساسيه. علاش ما نفوطيش عليك؟ تفكرني، كنت فكرتني من قبل نتفكرك انا تاني، نروح نفوطي بكل روح رياضيه تاني كاع ونفوطي. تقول لي فوطي على فلان وفوطي على فلان، بصح ما كان والو. والحمله شحال قالوا ال vote؟ قالوا ما قالوش بزاف خو. لحد الان هاو ال vote قريب، حتى نطلعوا حنا البلديه يتبسموا لنا ويضحكوا لنا. ما جاوش، ما كاش même pas والو، حتى مسؤول ما جا. ساكن كيما هذا، انا على من نفوطي؟ نفوطي على حتى واحد. غبينا خو ولا غبينا. يتفكرونا غير وقت يحبوا هما، يبعثوا لنا les SMS ثاني خو، message انت تفكرتني بلي انا مواطن وراني m'exister، اسمها راني موجود في الحياه. تقول لي ارواح فوطي. انا ما تفكرتنيش في الشتاء وفي الثلج والجوع والعطش والدنيا والخدمه ما كاش. لا هنا كاع يبريكولي. بهذه العبارات أراد سكان الحي القصديري ديسولي ببلدية بوروبا شرق العاصمة اختصار معاناتهم وإيصال رسالتهم لمسؤولين لا يسمعون أصواتهم سوى في المواعيد الانتخابية، فلم يجدوا سوى هذا الغطاء البلاستيكي الذي عله يذكرهم بانتمائهم لدولة اسمها الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، والتي لم يكن نصيبهم فيها سوى بيوت صفيح حقيرة لا تصلح حتى كإسطبلات تقاسموها رفقة الحيوانات. هادو ولاد الحي هادو، تشوف غير الغروقات، ما كاش même pas espace vert باش يريحوا، ماشي يلعبوا، يريحوا يقعدوا. انا هنا، انت راك تعيط لي. التريطوار تقدم 50 وحبه، الماء ولا ما يحبطش ال côté هذا، وحفرنا لها. هاي تشوف مديريات اللي كانوا مسؤول، كان الماء كاع يستاقن هنا ويحبط كاع. درنا مديريات حفرناهم حنا، درنا les égouts بالبوطوات تسمى موديفينا، وتشوف les égouts تحت وين راهم يلوحوا، يلوحوا في الشركه. مع لو كنا نديرو des fosses بداو يحبطوا الديور، هم دوكا يلوحوا في الشركه. ولا حتى دوك نحطوهم كاع يشوف. la poubelle عند الديار، ها يرموا فيها هنا. اضرب من ثم هذيك وروح. شوف شوف شو دايرين سيبور على الماء. شوف شوف الماء منا فايضان كبير يهبط منا، يا هاولي. حاشاك من انا. شوفوا يابا شوف. هذا درنا له tuyau provisoire، هذا حاشاك تاع sanitaire هذا. شوف هذا كاع اللي صدم درنا له غير الزنقه هذه. شد شد. اروح تحب اروح نشدك تشوف الراي. بركتي بركتي بركتي. عنده الوقت. هادو نخرجوا كاع من حاشاك الزين. يعني مياه الصرف الصحي تاع les toilettes خرجوها ف l'usine. ف l'usine نعطيك صح، هذا ف l'usine خو ما كاش وين، ما كاش حتى هما كاش ما تفكرونا، ما كان والو. طاحت الشتاء الاخراني عندها شهرين ولا ثلاثه، هاي ديك الثقبه حتى تقبت داري، ماشي غير انا تقبنا الديار باش خرجنا. انا الدار تاعي تعمر منا، الدار تاعي تعمر. ما كاش، طاح الثلج، طاح الثلج يبسنا. البلديه هاي غير لهنا تطلع منا خطوه، ما كاين حتى مسؤول جا لينا، كاين حتى مسؤول والو. électricité بروماونا قالوا لنا ندير لكم électricité. ودوك كيفاش راكم مدخلين électricité؟ انا مقدنا فينا كاع سارقين سارقين الماء، سارقين كلش. قلنا لهم au noir. اسمح لي يونس، قلنا لهم على اسمه على الكونتورات، كاين داروا لهم كونتورات. حنا سونلغاز قالوا لنا ندير لكم 1,100,000 الواحد. علاه دير لي 1,100,000 الواحد يا اخي؟ رئيس الجمهوريه هضر، كل دار مهما كانت صفتها، سواء بيت قصديري ولا دار، عندها الحق في العداد الكهربائي. هذه كاع على بالنا، الصغير والكبير يعرفها. ما كاش يتفكر. حنا كاع ولاد حومه، ما كاش براني هنا. نوريك ال carte d'identité هنايا عندنا الديور هادو تاع des solifs ضيقين الواسعه. شحال راكم من عائله؟ هنايا فايته 200. لا وشنو 200؟ شحال من complet من لهنا حتى لهنا؟ من عندنا اللي كاين واحد 50 ولا 52 هكذا. هذاك maximum maximum مازال في الحفره هذه، في الحفره. وهذا واد فاتحه، هذا واد. هنا كاين égout كبير حاشاك، كاين égout الكاز تفوت فيه لداخل تحتنا ورانا حنا. دركا الحنوشه يلحق mois juillet. اقسم بالله غير سيدنا حنش غير فيه 1.5 متر، والله العظيم غير 1.5 متر، ما تامنش. obligé نحيه. ولا تحب ومازال نزيد شوف، نقي الحال. اللي يحب يشوف الحنوشه في الصيف ماشي ندوه يبحث عليهم، ولا ندوه الشاليات هذوك في الصيف، تحت شاليات ندخلوا كروشيات نجبدوا له شحال يحب. اروح خويا، بركه. اسمع، هذاك من نحيش الحشيش هدايا، ما نعرف كاع كيفاش يتسربس الحنش. دراري، راك هذه بنتي، هذه ليك من ما كاش نقي قد ما قدرنا، ما كاش بالامكانيات تاعنا، حنا ولاد حومه نديرو. والبلديه ما تجيش تنقي ما لكم؟ كاش بلديه والو، هم ولاد حومه، كاش بلديه ما تكزيستيش كاع عندنا. غايبة البلديه. ما كاش، اروح. البلديه. علاش جيتي؟ حاولوا نجي نشوف جنب دايرين وجوه هنايا. يعني فيه الدخان. شوف الدخان هذيك. صارت الدخان. الدخان هذا في الليل. هاوليك واحد ال stock الريحه. الداخل، شفتوه، هاوليك ال stock. العشية راه ولادنا كامل راهم مرضى، راهم كامل مرضى حساسية كاع. داروها جابوها لهنا، وهذا اونوار. تاع عقبه، تاع chantier تاع عقبه تاع باب الواد. اونوار. جابوه لهنا. l'usine هذا ما كان لا كوارت لا والو. هذا تاع ما شكيتوش انتم على هذا l'usine؟ شكينا في زيركو، رحنا اليوم. كاين احنا ما ريبونداوناش على التريطوارات وعلى الماء و l'électricité، ريبوندنا على l'usine. هذه complicité كي l'usine تاعك دير فيه stock تاع الشمه نتايا، دوكا ما تشم والو، في اللي تحبس الحاله، تولي يطلق واحد الريحه. ولادنا كاع راهم les asthmatiques ولا كاع. هذا يا اخينا. خلي. هذا راه اقدم حي. اهبط اهبط اهبط، شوف ريحي تما، ريحي تما. هذا اقدم حي على مستوى بوروبا، هذا من عهد هواري بومدين الله يرحمه. هذا الحي حي ديسوي القصديري، احنا ماش نحكوا على حي ديسوي الاخر، حي ديسوي القصديري اقدم حي على مستوى بوروبا. وهنايا ما كاينش الحوش علينا كاع، جينا مخبيين، ما عندنا لا مسؤول يعقب علينا من هنايا، ما عندنا حتى حد اللي كيعقب منا، جينا مخبيين، جينا في الوسط. وكل عام كل عام كل عام رانا من السبعينات هنايا، وهدرنا هدرنا هدرنا، ما كاين يلحق حتى واحد يلحق ال message تاعنا، وربي وكيلهم. تفكروا غير في ال vote، جاونا حاو شوية حشيش. في ال vote جاونا حاولنا شوية حشيش. هذا هو، تفكروا غير في ال vote. هذا كثر خيرهم، داروا مبادرة طيبه، جابوا شوية خدامين، لقاونا شوية حشيش. شوف الناس كيفاش راهم عايشين، واحد غالق 10 برطمات وواحد ساكن فوق. الحوايج ما كاش même pas وين ينشروهم، ما كاش. دركا الربيع نسوفريهم مع الحشرات، عباك الربيع واش فيه، انواع الحشرات كاع يخرجوا، لا انواع الحشرات كاع يخرجوا. شوف الشعب الجزائري المواطن مسكين ولا عايش.